العادية تلك التي عاشها الجزائريون أمس السبت بعد صدور بيان وزارة الدفاع الوطني، والذي خلص إلى أن حل الأزمة التي تمر بها البلاد حاليا لا يمكن تصوره إلا بتفعيل المادتين 7 و8 إلى جانب المادة 102 من الدستور، وهو الاقتراح الذي لقي ترحيبا كبيرا من قبل الجزائريين الذين زادت ثقتهم في المؤسسة العسكرية، خاصة بعد أن كشفت في بيانها الأخير عن اجتماعات مشبوهة لأطراف ذو نوايا سيئة تعمل على إعداد مخطط يهدف إلى ضرب مصداقية الجيش الوطني الشعبي والالتفاف حول المطالب المشروعة للشعب من خلال إيهام الرأي العام بأن الشعب الجزائري يرفض تطبيق المادة 102 من الدستور، والتي تنص على إعلان حالة شغور منصب رئيس الجمهورية. هادو الشعب خرجوا اليوم ماشي باش واحد يزيد عليهم على الوطنيه، كيما رانا لا كاع مواطنين سواء امازيغ سواء عرب سواء اسلاميين سواء علمانيين، كاع التوجه تاعنا عندنا بوفوار واحد وعندنا حب واحد وهو حب الجزائر، ني بلوس ني موا، وواحد ما عنده دوا يتزايد علينا في الثوابت والهويه تاعنا. نتمنى ان شاء الله الشعب الجزائري يتكاتف حول قياده جيشه، لانه هو الذي سوف يحمي البلاد والعباد. اليوم باذن الله اخر مرحله في المرحله الانتقاليه، انتهى كل شيء، الشعب مع قيادته، حبه من حبه وكرهه من كره. وحسب ما كشفت عنه مصادر عليمة للشروق نيوز، فقد تم عقد اجتماع سري ضمن مسؤولين أمنيين وسياسيين جزائريين سابقين بإشراف فرنسي هدفه ضرب وحدة الجيش وإثارة الفوضى في البلاد. Les représentants des associations adhérentes à l'association professionnelle. هذا هو الخبيث من أكبر الخبثاء. مصيركم السجون يا واحد الخونة. لقد عاتوا فسادا ودمارا في البلاد. دعوة الشهداء تلاحقكم يا خونة. اضحك غادي يضحك بزاف.